انت خابري هذول قولي لهم خلي يجون يطلبوني واني موافقة. ماما انت تقولين هيك لان معصبة من عمو دريد. لا ما تريد. باعي خالة، ما تريد. ترى انت غلطانة. ها. اوي انتوا الاثنين ام نص عقل لا تتدخلون بشغلي. صفيه قلت لك خابريهم خلي يجون يطلبوني. يلا يلا. اوي. عمتي انت مو المفروض تصالحيني ويا حنونه؟ اشو لا صلح ولا ملح، كل شي ما دا اشوف، اشو مغلسه عمتي. أنا مو قلت لك تحلم سنان؟ ها؟ أنا مو بلا شخصية مثل بعض الناس اللي يتغيرون بس يشوفون الفلوس. تحلم أرجع لك سنان، تحلم. لك حنونه، دي حاولي شوية تشبهين امك الخاطر الله، صيري بدون شخصية مثلها، ايش راح يصير عليك يعني؟ ها شنو ابني؟ اوقف، ايش دا تسوي؟ جيب لي فلوس. ايش سويت؟ اوس. شنو هاي ولك؟ شنو؟ سنان؟ اعتقد تريد تقول لنا شي مو؟ والله اني ترى مثلكم متفاجئ ومصدوم ومتوتر، اعتقد اكو فد خلل صاير او غلط بالبنك، انطوني بمكان الفلوس ورق، خليني اروح ابدلهم، خلي اروح بسرعة. سنان الله يشيلك، الله يشيلك ويخلصنا منك. دقيقة عمة، دقيقة، احنا ضد مبدأ الكتل، ارجوك عمة. احنا ضد انت العنف. سويت هيك ولازم كلنا نقف ضد العنف. انت دا تقشمرنا. ها؟ اخ، اخ. امشي. امشي ولي. خير من الصبح. خير يما من الصبح، ايش عندك؟ شنو هالحكي حميد؟ ليش امك شو وقت تجي على شي بخير حتى هسه تجي على شي خير؟ مو عمه؟ اشو انتي لسانك طويل، ها كنتي؟ ترى اشرعه من جذوره. ها؟ يما شنو راح تضربين زينة؟ الله يا الله. لا تخربط بالحكي، ما راح اضرب احد، انا جبت هذا السلاح الك. شنو راح تخلين حميد يضربني عمه؟ شنو يضربك؟ اي يما، لعد ليش جبتي هالمسدس؟ ابني خلي هذا بخصرك، لان فرحان ابن امين ضرب واحد من بيت قاسم وانهزم. شو تقولين انت يما؟ وعشيرة قاسم ما لقوا الفرحان، وعلى مود هاي راح يضربوك. انت حميد هسه جايين عليك ابني. شو تقولين انت عمه؟ يما انا اقول بس يعني انطي دوري لغيري. ها يما يصير بس هيك؟ شنو؟ ها بس شنو؟ ما تعرف العادات انت؟ اذا واحد منهم جاء حتى يضربك انت هم راح توجه السلاح براسه وتضربه. يما شنو تضربين ارنب؟ انا ما اضرب احد. انت شلون رجال؟ ها ليش جبتك اني؟ الله يا الله، انا ما اضرب احد. اوي لو جايبه حجر بمكانك هم احسن. ايه جبت لكم شاي علي كمال. تفضل عمو دريد. ايه، تفضل اخويا احمد. تفضل عمو نوري بالعافية. عاشت ايدك اي والله. هاي راح تصير سبب موتي، حتى تعرفون راح تصير سبب موتي، هاي راح تموتني هالمرية. ها نعمان خير، سوت صفية همينة. هالمرة مو صفية، اختها أديبة، يعني هاي العلة. الصبح ظلينا نتناقر مثل الدجاجة والديج. حجي نعمان احترامي، ست أديبة شلونها؟ زينة؟ شلون زينة يابا؟ حبيبة الشخص اللي رادت تتزوجه هجمت على العرس وبيدها سلاح، شلون تزيدها تصير زينة يابا؟ ها؟ على كيفك نعمان، لا تصير عصبي، اليوم تزعل باكر تتصالح. لا اخويا مو هيك هالمرة، باوع اخويا، امريكا وايران يتصالحون بس دريد واديبة ما يتصالحون، اصلا ماكو امل صلح بيناتهم، ماكو. لا تقولها، انت ايش تقول حجي نعمان؟ والله اخويا انا اقول انسى اديبة نهائيا وخلاص. مستحيل اني انسى حجي نعمان، ست اديبة سلطانة قلبي. انا برايي دور لك غير سلطانة او عوف السلطنة كلها، تحول على الجمهورية، تمام؟ أديبة أصلاً ما تريد تشوف شهرتك. لا تقول هي معود. اي والله هيك. ترن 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 ترن. صباح الخير اخواني سواقين مكتب تاكسي الامان. خير اخويا سنان، صالحت ويا الاخت حنين؟ مع الاسف اخويا، مع الاسف انلاصت كل الامور وانكشفت القصة وانطردت مثل الكلب كالمعتاد وانشمرت قدام الباب. اي والله العظيم. اخ سنان ايش فيك؟ ايش يوجعك؟ والله عمي ما اعرف، اشو عندي وجع هنا، أنا عبالك واحد ضربني سكينة بالكلية. اوف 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 اوف. ابني خاف اكو شيء يخوف، نروح للدكتور. لا عمي ما يحتاج دكتور، اصرف فلوس بالبلاش، هسه شوية ويروح، هذا وجع كلش اعتيادي. يروح وبلكي ما راح الوجع عيني، وبلكي اكو فشي عندك وتاليها تموت بالاخير. اموت؟ اي والله يا عمي، اذا اموت احسن لي ما انطي فلوس للدكتور بالبلاش. كلش ذكي مو بلاني. يا عيني كلش ذكي. قوم يلا يلا ولي روح للدكتور، يلا ليه يصير بيك فشيه معود. يلا عيني يلا روح. ماشي عمي راح اروح، بس لا تصير عصبي. اخ. ولك شو اسوي لك؟ جيب جوز ثاني جيبه، لك جيب جوز ثاني. لك كل اسبوع لك فلوس الفواتير مالتي، لك كل اسبوع لك راحت فلوسي راحت. وين تريد تنهزم ها أثول؟ هسه ناخذه نودي للشرطة. امسكون طول الشرطة، يلا بسرعة. عمو تفضل هاي جنطتك. أشكرك هواية بنتي، الله يرضى عنك. إذا تقبلين هاي مني كلش فرحيني. اعتبرني ما شفت شي عمو، هذا واجبي. الله يرضى عنك بنتي، الله ينطيك اللي ببالك إن شاء الله. صباح الخير اخوان. صباح النور حميد. خير حميد، خير سبعي، اشوف فتت وانت صافن ودايق، خير شبيك؟ لا تسأل عمو، اكو بلوى براسنا، يعني وقعنا بسالفة ثار. ولك شنو ثار؟ اي عمو سالفة ثار، هذا ابن عمي فرحان ضارب واحد من عشيرة قاسم، وهم على مود هاي راح يضربوني. دقيقة، وعليش يضربوك لك انت اخوي؟ ما يروحون يضربون فرحان، شنو بس يعني بس قادرين عليك؟ لا اله الا الله. فرحان منهزم وخاتل، على مود هاي راح يضربوني اني. ادري اخوي، اي انت خو ما التوم مال فرحان، والله فرحان ماكو ما نقدر نلزمه، نلزم التوم ماله ونضربه، وينك هيك حكي؟ شلون؟